مرة كان في زلحفة ماشي، قام اتجوزت أرنب، الأرنب مرض، قام قال لها روحي جيبي لي دواء، قام راحت جابت له دواء. مر سنة، سنتين، 3 سنين، 4 سنين، رد مر شهر زيادة، قام الأرنب تعافى خلص، يعني تعافى. إيه، قام راح يشوف وين صارت. ايه. ولا على لساتها عم تلبس بوطة. ايه بعدين؟ هي. خلصت؟ ايه. هي هي؟ ايه. هلا شو هالبياخة؟ قلت لك ضحكيني، ما قلت لك زلحفة وأرنب وما بعرف. ماشي يوسف، شو رأيك إلا لكريستيانا عن هديك البنت اللي حكيت لي عنها مرة على الموبايل؟ شو رأيك؟ ضحكت شايفة. ايه يا حبيبتي، اكيد ربحي هدول كلهم، ربحتيهم هدول. تسلموا. إيه، حلوة، مبروك علي. اوعي تقلي لها.